السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني، ونتمنى ان الشرح الاول ديال لانتروداكسيون وديال التعريف ديالنا بلا كونطابيلتي جينيرال عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ويا ما كانت كما قلت لكم في اخر فيديو اللي فات، الا ما كانت عجبكم شي حاجه حطوها في كومونتير وان شاء الله اون ديسكوترا ان شاء الله. حاجه اخرى كنقول لكم اسمحوا لي على الفيديو اللي فات كان شويه الاوديو ناقص، دابا نتمنى ان شاء الله يتحل المشكل. اذا في هذا الدرس ان شاء الله وفي هذا السيونس الثاني ان شاء الله غنشرح لكم شنو هو البلو كونطابل جينيرال. البلو كونطابل كما قلنا في لا سيونس اللي فات ولا في الفيديو اللي فات هو لا سورس ديال لا كونطابيلتي جينيرال ولا سورس ديال كل كونطابل. اذا نبداو على بركه الله. كما شفنا لانتروداكسيون دوزناها، لا كونطابيلتي جينيرال اي سون ابليكاسيون دوزناها، دونك وقعنا لو بلان كونطابل. Alors, comme une définition de ce plan comptable, un plan comptable général, ou la PCG, est l'ensemble des articles régissant les principes et règles comptables de tenue et de présentation des comptes. Elle codifie les classes de comptes utilisées selon une numérotation spécifique à la comptabilité des sociétés marocaines. اذا البلان كونطابل جينيرال هو واحد البلان، هو واحد الدوكيمون كيكون فيه بزاف ديال كلاس ديال واحد لي كونت. هاد لي كونت يكونوا مرتبين من واحد حتى كاين واحد وجوج وثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، هادو هما اللي كنخدمو بهم بزاف. En principe, tout en respectant les normes du plan comptable général, chaque entreprise peut adopter la numérotation de ses comptes en fonction de ses besoins. يعني اي شركه انها قدرت تبدل هاد النيميروطاسيون على حسب الخدمه اللي محتاجه، يعني على حسب لا فونكسيون اللي كدير هي وعلى حسب الشيء اللي بغات هي. المهم انها ما تفوتش الكلاسمون، ما تفوتش ما تحترم البلان كونطابل كيما هو، تبدل اللي بغات على حسب البوزوان ديالها. دونك كاين ما يسمى باللي كلاس ديال البلان كونطابل. لي كلاس هذيك خاصنا نعرفوهم، هما كلشي هما اللي غنخدمو بهم ان شاء الله، وبزاف غنخدمو بهم في البيلون. Donc comme une définition, voici une vue d'ensemble du plan comptable général dans ses grandes lignes. Comme vous le voyez, une fois toutes les opérations comptables passées durant la période annuelle choisie par l'entreprise, certains comptes se retrouvent dans son bilan, d'autres dans son compte de résultat. يعني عندنا هاد البلان كونطابل مقسم، كاين دي كونت اللي غنلقاهم ولا دي كلاس اللي غنلقاهم في البيلون، وكاين دي كلاس اللي يكونوا في الكونت دو ريزولتا يعني السي بي سي. دونك بالنسبه لواحد كيما نقول واحد النظاره شموليه البلان كونطابل ها هي. يعني هنايا كاين دي كلاس كونطابل، وهنا النيميرو تاع كلاس، وهنا شي بيلون واش تابع البيلون ولا كونت دو ريزولتا. بحال دابا الكونت دو فينونسمون بيرمانون، هادي لا كلاس 1 كنسميوها كونت دو فينونسمون بيرمانون. اش تكون فيها لي كابيتال بروبر شتيها، وتكون فيها لي زومبرانت اوبليغاتوار. يعني ان شاء الله غادي ندير لكم شي فيديو باش نديرو شي فيديو تشوفوا نديرو كوم فيديو واحد البلان كونطابل عندي نجبدوه نشوفوا كيفاش تيكون ياك. دونك وتابع هذه الكلاس ديال لي كونت دو فينونسمون بيرمانون تابع اللي كيكونوا في البيلون. وعندنا دوزيام كلاس هما لي كونت داكتيف ايموبيليزي، يعني تيكون تيران او ماتيريال ترونسبور، تا هما تابعين للبيلون. وعندنا الكونت داكتيف سيركيلون هادو كلاس 3. بحال اكزومبل 3 ديما كتلقاو ديما اي كلاس تلقاو اي كونت تلقاو بهاد الكلاس اللي يعني كما قلنا كونت داكتيف سيركيلون، يعني اي كونت اللي بان لك ان كونت في بلان كونطابل تكون باجي من بعض الشيفر، هو اللي تيكون فيه بعض الشيفر. وديما في الاول الكونت تيكون فيه النيميرو تاع الكلاس باينه ياك. دونك كما قلنا كونت داكتيف سيركيلون في كلاس 3 تا هو تيكون في البيلون. وكاين ثاني كلاس 4 كونت دو باسيف سيركيلون، اكزومبل هي 441 fournisseur et compte rattaché تا هو تكون في البيلون. وعندنا لي كونت دو تريزوري
لو كونت دو تريزوري لا كلاس 5 تا هو في البيلون ها هو. دونك كونت دو تريزوري اكزومبل لا بنك ولا كاس كلاس 5. دونك بالنسبه لهادو بالنسبه من الكلاس 1 حتى كلاس 5 هما تكون في البيلون. يعني عندنا لا كلاس 1 كتكون في الباسيف بالنسبه للبيلون، ولا كلاس 2 كتكون حتى هي في الاكتيف، ولا كلاس 3 كتكون في الاكتيف، لا كلاس 4 كتكون في الباسيف، ولا كلاس 5 كتكون سوا في لا كلاس 5 سوا في الباسيف ولا الاكتيف. يعني هادشي غنعرفو اون ديتاي ان شاء الله فاش نوصلو ان شاء الله لواحد الدرس خاص بالبيلون. وهذا عندنا لي كونت دو شارج. لي كونت دو شارج لي كلاس 6 تيكون في كونت دو ريزودور وما تيكونش ما تيكونش في الكونت دو بيلون. وعندنا هو الكلاس 7 لي كونت دو برودوي. يعني لي شارج في لا كونطابيليتي جينيرال كيدخلوا في لا كلاس 6 ولي برودوي تيدخلوا في لي كلاس 7. يعني لي شارج بحال دابا لا كلاس 6 يكون هما دوك لي زاشا شي حاجه شي بريستاسيون كنشريوها، ولا كلاس 7 شي حاجه كنبيعوها، شي حاجه كنبيعها بحال فونط مارشونديز. هادو بزاف تيكونوا في الكونت دو ريزولتا. دونك بالنسبه اغوتونير بحال دابا اغوتونير تكون واحد البغيف باش تعرفوا شنو هو هاد البغيف اللي تعقلوا عليه هو اللي مهم. دونك les comptes commençant par 1 2 3 4 et 5 sont des comptes de bilan. هادي باينه. Le bilan énumère les valeurs de l'entreprise, ce qu'il possède. يعني داكشي اللي عندها، يعني كتشوف القيمه ديال الشركه، داكشي اللي عندها بحال دابا لي لوكو، لي ستوك، لي ديبو اون بون. يعني هي كتملك عندها واحد الباتيمون، عندها لوزين ديالها، عندها شحال من حاجه، وعندها ستوك عندها ستوك ديال المارشونديز، ستوك ديال البرودوي ديالها، وعندنا لي ديبو اون بونك يعني الفلوس اللي تيكونوا في لا بونك. اي سيكيل دوا داكشي اللي غتخلص، داكشي اللي كيتسالى الناس، يعني لي زومبران، لي ديت فيسكال، لي ديكوفير بونكار. لو بيلون اي ليتا باتريمونيال دو لا سوسيتي. يعني البيلون هو الحاله الخاصه ولا الحاله الخاصه ديال الشركه. هادي باينه. بالنسبه لي كونت 6 et 7 sont eux des comptes de résultat. Les comptes de résultat visent à déterminer le résultat de l'entreprise, bénéfice ou perte. يعني بالنسبه لهاد لي كونت ديال 6 و 7 هما اللي كيبينوا لنا الحاله ديال الشركه، واش عندها واحد الربح ولا عندها خساره، bénéfice ou la perte. Le compte de résultat indique les bénéfices ou les pertes de l'entreprise. Pour obtenir le résultat d'une entreprise, on retranche de la totalité des produits l'ensemble des charges, sinon si les produits sont supérieurs aux charges, le résultat est un bénéfice. Dans le cas contraire, le résultat est une perte. يعني pour obtenir واحد النتيجة ديال الشركة كنشدو les charges on retrouve la totalité des produits, l'ensemble des charges. يعني كنشدو les produits كنحيدهم من les charges. Si les produits sont supérieurs تيكون عندنا واحد لو ريزولتا بينيفيس. يعني الى بعد كثر من داكشي اللي بعد كثر داكشي اللي شات عندنا بينيفيس، والى الى شات قل الى كتبيع داكشي قل ما كتخرج عندها بينيفيس قليل. يعني ما يعني كما تنقولوا شرينا بزاف بعنا بزاف. يعني هكا اللي هادشي هذا هو المفهوم ديالها. يعني توتال دي برودوي موان توتال دي شارج سي اون ريزولتا. يعني راه باينه. دونك بالنسبه لهذا هو عنده علاقه بالبلو كونطابل، هذا هو البلو كونطابل جينيرال. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم، وشكرا بزاف وسمحوا لي بزاف. كما قلت لكم في الفيديو الاول باقي شويه ديال شي شويه باقي ما ولفناش كما كنقولوا الشرح بالانترنت ولا بالفيديو. ومرحبا بكم، وتسناوني ان شاء الله في الفيديو الجاي، ومرحبا بكم.